الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، كلمتي هذه الليلة ستكون حول تأملات ووقفات مع سورة البقرة. سورة البقرة تتميز بأنها سورة قوية، لها هيبة، لها مكانة ومنزلة عظيمة بين سور القرآن الباقية. سورة البقرة سورة قيادية، ولذلك انظر معي، قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل شيء سنام، وسنام القرآن وذروته سورة البقرة، فهي الذروة والرأس. هذه السورة بين النبي صلى الله عليه وسلم قوتها ونورها وفضلها، فقال: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا الزهراوين البقرة وآل عمران، فإنهما يأتيان يوم القيامة يحاجان عن صاحبهما كأنهما غيايتان أو غيابتان أو فرقان من طير صواف. اقرأوا البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. يعني الكسالى والبطالين ما يستطيعون على سورة البقرة، وفسرها بعضهم بأنهم السحرة، فالسحرة لا يستطيعون على سورة البقرة، دليل على سورة البقرة قوية جدا، ومن قرأها صنعت وأورثت عنده قوة في جسده، قوة في نفسه، قوة في بيته، قوة في أهله، فهي سورة قوية جدا، وهي سورة قيادية. ولذلك لما افتتح الله عز وجل القرآن بالفاتحة ثنى، يعني الفاتحة افتتاح فقط، ثم بعد ذلك أتى بسورة البقرة كسورة قائدة لبقية سور القرآن. والنبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يرسل بعثا إلى أحد المناطق، فسألهم: ماذا معك من القرآن؟ ماذا معك من القرآن؟ حتى أتى لأحدهم فقال: معي سورة البقرة. قال: أنت أميرهم، لأنها ستربي فيه الجانب القيادي، جانب القوة، جانب المتانة، جانب الشخصية المستقلة، الشخصية التي لها تأثير. ولذلك جعل هذا الرجل يقود أولئك القوم لأجل الذهاب في هذه السرية. سورة البقرة ذكر النبي صلى الله عليه وسلم، أو ذكر الصحابة رضوان الله عليهم، أن هذه السورة من حفظ سورة البقرة كان عظيما، يقول أنس: كان عظيما عندنا. لماذا؟ لما حفظ سورة البقرة اتقنها، فهمها، استوعبها، تدبرها، أورثت في نفسه العظمة والقوة. هذه السورة مليئة بالقصص، أو قل بالعقائد والقصص والأمثال والأحكام والحكم. تنوعت سورة البقرة في عامة قضايا الشريعة، أحكام العبادات، أحكام المعاملات، أحكام الشخصية، أحكام الجنايات والحدود وغيرها، عامة أحكام الفقه تجد أن أصولها في هذه السورة. هذه السورة أتت ب4 أصناف: صنفين من اليهود وصنفين من المسلمين. فبدأت بالصنف الأول في اليهود، سالف اليهود الذين كانوا في عهد موسى عليه السلام، ثم اليهود المعاصرين للنبي صلى الله عليه وسلم، فتحدثت من بداية قصة بني إسرائيل وإذ أنجيناكم من آل فرعون، حتى قال: فتطمعون أن يؤمنوا لكم. هنا فتطمعون أن يؤمنوا لكم، هنا بدأ يتحدث عن اليهود الذين في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. الثاني إذن اليهود الذين في عهد موسى واليهود الذين في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. ثم تحدث عن المسلمين الذين في عهد إبراهيم والمسلمين الذين في عهد محمد صلى الله عليه وسلم.
ثم بعد ذلك بدأ يرسي قواعد المجتمع المدني. ولذلك أول سورة نزلت في المدينة هي سورة البقرة. لماذا؟ لأن هنا بناء الدولة، وبناء الدولة دائما يحتاج إلى قوة، فكانت هي المتصدر للحدث في المدينة. سورة البقرة يوجد داخلها آيات، الآية الواحدة تدل على القوة، مثل آية الكرسي. فقد قال الشيطان لأبي هريرة وقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق، قال ماذا؟ قال اقرأ إذا أمسيت فاقرأ سورة آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم فإنه لا يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك الشيطان حتى تصبح. من قوة سورة البقرة أن الشيطان إذا قرأت أنت سورة البقرة في بيتك فإن الشيطان يفر، وفي رواية ينفر، وفي رواية يخرج من البيت الذي تقرأ في سورة البقرة 3 ليالي. تقرأها مثلا صباح، مثلا بكرة صباح الأربعاء تقرأها خلاص في بيتك، يبقى أن هذا البيت محمي من الشيطان 3 ليالي، ما يقدر الشيطان يدخل. الشيطان ضعيف، إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الشيطان ظلمة والبقرة نور يدمر تلك الظلمة. البقرة قوة تدمر ذلك الشيطان وأتباع الشيطان من السحرة والمشعوذين والكهنة. هذه حقيقة سورة البقرة، سورة القوة. ولذلك الذي يقرأها تجد أنها رقية له، علاج له من كل مرض، من مرض الوسوسة، من مرض المس، من مرض العين، من السحر، من الأمراض العضوية الأخرى، علاج للسرطان، علاج لأشياء كثيرة، لقوة سورة البقرة في مواجهة ذلك المرض الذي ينهش ذلك الجسد. اقرأ سورة البقرة كل يوم ستجد آثارها ولو بعد حين. أيها الأحبة، لا أريد أن أطيل، أختار وانتقي من قصة بني إسرائيل في سورة البقرة قضيتين. القضية الأولى تتحدث عن حب التغيير الشديد السريع، تجد فيه سرعة في التغيير، وسببها الملل، سببها النزق وضعف النفس. قال الله تعالى: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. انظر معي، إذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. القصة هي التالي: في عهد يوسف عليه السلام كانت أو طلب يوسف عليه السلام من إخوته أن يأتوا بأهلهم، فقال: وأتوني بأهلكم أجمعين. فأتوا بيعقوب وأم يوسف، وأتوا بإخوة أبنائهم وزوجاتهم وأهاليهم كلهم، وأتوا بهم إلى مصر. الذي يحكم مصر في تلك الفترة كانوا الملوك الرعاة، يسمون الهكسوس قبل الفراعنة. فكانوا الملوك الرعاة هؤلاء يعني يقدرون بني إسرائيل، عظموهم، احترموهم، وظفوهم في أعلى الوظائف، كلها بسبب يوسف عليه السلام. مات يوسف، مات يعقوب، مات أخوة يوسف، ماتت الأجيال اللي بعدهم، ولا زال لبني إسرائيل حظوة عند الملوك الرعاة. والملوك الرعاة أصلا هم بدو، أتوا من بلاد الشام ومن شمال الجزيرة واحتلوا مصر وأصبحوا قادة وملوك لها. ثم بعد ذلك جاء الفراعنة وهم مصريون أقباط، ووصلوا إلى الحكم وقضوا على الملوك الرعاة. من كان له حظوة عند الملوك الرعاة؟ بنو إسرائيل. فبدأوا يذلونهم ويستعمرونهم ويقتلون رجالهم ويقتلون أولادهم ويستحيون نساءهم، واستعبدوهم وأذلوهم إلى بعد شيء. فبعث الله عز وجل موسى عليه السلام لأجل أن ينقذهم من هذا الأمر. موسى عليه السلام حاول مع فرعون، رفض فرعون كل الحلول، بل واجه موسى عليه السلام: وما رب العالمين، فمن ربكما يا موسى؟ وبدأ يناقش في قضايا كبرى، وحارب بني إسرائيل أكثر. وهنا
نزل الوحي على موسى عليه السلام: ووحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. سرى بهم في تلك الليلة، خرج من مصر، وصل إلى البحر في الصباح فأتبعوهم مشرقين، وإذا بفرعون يعلم ويحرك الجيش وهو على رأسه متجها إلى بني إسرائيل لأجل أن يأخذهم عن بكرة أبيهم. فقال أصحاب موسى: إنا لمدركون. قال: كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. عبر بنو إسرائيل البحر يمشون على اليبس حتى جاوزوه، وهنا وصل فرعون فدخل البحر هو وجيشه، فالله عز وجل أطبق عليهم البحر حتى ماتوا جميعا وغرقوا جميعا، وبنو إسرائيل ينظرون ولا سوى ولا حرج. هذه صنعت عندهم شيء سأذكرها بعد قليل. خرج بنو إسرائيل منتصرين بنصر الله عز وجل، في نصر لا دور لهم فيه، وأصبحوا في في الصحراء في التيه، وهناك احتاجوا إلى السكن والأكل والشرب والماء ونحوه. فأما السكن البيوت فقال الله تعالى: وهم في الصحراء. وطبعا بقائهم في الصحراء سيكون مدة محدودة فقط، ثم بعد ذلك ينطلقون إلى فتح بيت المقدس، لكنهم في هذه الفترة سيكونون في الصحراء. فقال الله تعالى: وظللنا عليكم الغمام، بدل السكن، الشمس ما عاد فيه. وأنزلنا عليكم المن والسلوى، طعامين: طعام نباتي وهو أفضل أنواع الطعام النباتي يشبه العسل، وطعام حيواني، فوجدوا الغذاء الحيواني والغذاء النباتي، فصار عندهم علاج لكل ما يحتاجونه من مواد خلاص موجودة في المن والسلوى. السلوى طير، كانوا يقومون في الصباح يجدون أمامهم المن ويجدون أمامهم السلوى، وعاشوا على هذا الأكل. بقي الشرب: وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم، كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أكلوا وشربوا انبسطوا وتظللهم الغمام، وكل هذا وموسى عليه السلام يريد أن يربيهم على معالي الأمور وعالي الهمم لأجل أن يفتح بهم بيت المقدس. إذن في هدف سامي، هدف راقي جدا، وهو نشر دين الله في الأرض، فتح بيت المقدس، تعليم الناس هذا الدين إلى آخره. لكن يوجد فئة منهم همهم دني هابط، ولذلك ما يهمهم إلا بطونهم بس، هم بطنه. هذه الفئة ماذا قالوا؟ ليس كل بني إسرائيل، فئة منهم: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد. هذه قضية خطيرة جدا اسمها الملل. أنا سأتحدث عن الفكرة، فكرة التغيير، لكن نبدأ بالملل. الملل من النعمة، ملوا من النعمة، ملوا من فضل الله عليهم، وكان يهمهم وهمهم الأوحد هو ملء بطونهم. فقالوا: فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقيها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. البقل خس وجرجير وكراث، وقثائها القثاء يشبه الخيار، وفومها قالوا الفوم يعني الثوم، والعدس والبصل. هذا الذي يريده بني إسرائيل، يملون بطونهم فقط ولا يهمهم شيء آخر. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك. وانظر إلى الوقاحة: وادع لنا ربك، ما قالوا ربنا. الأمر الثاني: ماذا يدعو الله فيه؟ المفروض يدعو الله في عظيم، لا، يدعو الله أن يعطيهم كراث وبصل. موسى عليه السلام لا، ما بيدعو الله عز وجل بمثل هذه القضايا، في قضايا أكبر. فماذا قال موسى؟ أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. قرية حولهم، قرى حولهم، اهبطوا هذه القرية ولكم ما سألتم، بصل على كراث على جرجير على خيار، كلوا بس. قال: أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا. وانظر معي في الآية ليبين دناءة همتهم
قال اهبطوا ولم يقل ادخلوا مصرا. لما قال اهبطوا لهبوط همتهم ربطها بفعلهم. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة. دائما اللي هم بطنه هم ملابسه هم شكله ترى هذا دني، فكان له المسكنة والذلة. ولذلك أهل تلك القرية ماذا صنعوا بهم؟ أذلوهم كسروهم وضربت عليهم الذلة والمسكنة. لكنه قال بعدها وباءوا بغضب من الله. وهنا السؤال، باءوا بغضب من الله لأنهم طلبوا جرجير وخس وبصل وكراث وعدس؟ لا، لما بعدها، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. المرحلة الأولى مرحلة الملل، فانتقلوا للمرحلة الثانية حب التغيير حتى لو شيء رديء، يرفضون الشيء الرائع جدا والنعمة العالية ويبحثون عن الرديء. ثم نقلهم إلى أنهم إذا أكثروا من تحقيق شهواتهم ونزواتهم وأهوائهم ما الذي سيحصل؟ سيقعون في معاصي، سيلغون في ذنوب. ثم بعد ذلك قد يحتاجون إلى أنهم يتوسعون في شهواتهم فيحتاج إلى المال فيعتدي على أموال الناس. العجيب أن التغيير الحاصل في هذه الأشياء أثر على التغيير في العقيدة، حتى أصبحت عندهم آراء عقدية غريبة وفاسدة وسأذكر بعضها. فما الذي حصل لما غيروا في عقائدهم وبدأوا يقعون في الكفر والإلحاد؟ ماذا؟ أنكر عليهم أنبياءهم فقتلوهم، آذوا أنبياءهم وقتلوهم. قال ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. والله عز وجل ما ذكر قصة بني إسرائيل في سورة البقرة لأجل أن نقرأ قصة تاريخية سرد تاريخي قديم وانتهت، لا، لأجل أن نربطها بواقعنا الذي نعيشه بحياتنا التي نحن فيها. ويوجد في مجتمعاتنا، وإن شاء الله أنهم قليل لكن موجودون في مجتمعاتنا، من هو يهمه بطنه، ما عنده همم عالية، ما عنده معالي الأمور، عنده فقط أن يملأ بطنه، ولذلك يهتم بالتغيير دائما. ذلك تجد في بعض الأولاد مثلا هداهم الله يقول لك كل يوم رز ولحم، كل يوم رز ولحم. ترى صحن اللحم هذا يكلف من 150 إلى 200 ريال، يعني لا تحسب، يعني الخروف ب 1600. تعال احسب معي كم بيطلع عليك كل ايش؟ طلع 8 باغات تسويها المرة، 8 باغات 10 باغات تطلع لك الباغة ب 200 ريال أو 150 ريال، صح ولا لا؟ وتجد والولد كل يوم رز ولحم، واحيانا تجيب خبز ولا تجيب خبز بر ولا تجيب عريكة ولا مصبع ولا شيء، ايش يقول لك؟ كل يوم على هذا الأكل، ويتركه ولا يرفض أن يأكل وزعلان ويروح يسوي أندومي، أكل ركيك ولا مركيك وبطاطس. وأحيانا يجيبون لك زي هذه الأكلات السريعة الرديئة والتي ضررها أكثر من نافعها، مثل البروست والهمبرجر والشاورما، وتجده يروح يشتري ويتطعم هذه الأشياء ويحط عليها صوص، يعني قصة أنتم عارفينها. وتعال في القهوة أنواع القهوة والإسبريسو والكابتشينو والليش والماتشا، قصة طويلة كلنا نعيشها مع أولادنا. خلاص هم بطنه ما يهم شيء، يبكي إذا ما أعطيته من هذا الأكل، يبكي، يعني معناها هذا أكبر ما يهمه. حفظ القرآن، الاهتمام بالصلاة، الاهتمام بالدين، العبادة، الدعوة إلى الله، طلب العلم الشرعي، ولا شيء، هذا همه بطنه. هذا التغيير السريع بنى عليه مشاكل أخرى. خذ مثلا الملابس، أصبحوا ينوعون في الملابس وأشكال في الملابس وأشكال لافتة الانتباه وألوان غريبة، وبعدين يجيب لك ملابس وبعدين بنطلون جنز مشقق كأنه فقير. طيب ليش تلبس هذا المشقق؟ قال خلاص موضة، الهبة اللي موجودة الآن. فتجد أن عندنا في المجتمع هذا التفكير الموجود. خذ مثلا النساء، لا إله إلا الله، تجد تفتح دولاب المرأة وإذا عشرات الملابس، وش هذا كله؟ تجد أن بعضها حضرت زواج وما تبغى تحضر في زواج ثاني بنفس الثوب، حضرت عزيمة ما تبغى تحضرها مرة ثانية بنفس الثوب، لازم تغير، لازم تنوع، كل يوم موديل، كل يوم شكل، البنت كذلك، الولد كذلك. طيب التغيير صورة من صور التغيير أيضا كثرة السفريات، نبغى نسافر، نبغى نروح خارج المملكة، نبغى مدري إيش. تجد عندهم
هوس لهذه الطريقة، عندهم نزق من البقاء هنا، من أنه يكون جاد في حياته. أنا أؤمن، كلنا نؤمن أن التغيير سنة الله في الأرض، ما في شيء ثابت. احنا عشنا مثلا قبل 20 سنة 30 سنة، هل هي الحياة الموجودة الآن؟ لا، تغيير. لكن اللي يقصد أن التغيير السريع إلى الرديء، إلى السيء، إلى الأسوأ، وتغيير سريع. خذ من صور التغيير مثلا، ما عاد يقبلون مثلا في المقاطع التي تعرض لهم في التيك توك وغيره، لابد من محتوى جديد كل يوم. يحب التغيير وسطحية وتسطيح لعقلية الإنسان، ما كل شيء سريع. هذه إشكاليات في التغيير يحصل معها حتى التغيير يصل إلى درجة العقائد. ولذلك يوجد في المكتبات يشتري الشاب رواية، قصة، وتجد القصة هذه تتحدث عن السحر، عن الشعوذة، عن الجن، عن الكهانة، عن التوقعات والتنبؤات المستقبلية. فيعيش الولد نوع من أنواع التعظيم لهذه الجن والعفاريت والعالم الغيبي، فتورث عنده إشكالات شرعية وثنية، صلى الله العافية والسلامة. وفيه من يريد أن يضخ للمجتمعات المسلمة مثل هذه الروايات وغيرها. ففيه تغيير سريع. فتح مطعم في أبها، لازم نروح نتعشى فيه. ليه؟ قالوا جديد، مطعم جديد، خلونا نروح نشوف. فتح مطعم في الخميس، لازم نروح. فتح كافي في طريق المية، لازم نروح. كل يوم قصة، كل يوم سالفة. فهذه تغييرات مشكلة، ما ربيناهم على الأساسات، على الأساس، على الثبات، على المبدأ. لا، هذا ينبني عليه يوم من الأيام يضغطون على الأب، لازم تودينا سفريات، ولازم تودينا فنادق، ولازم تودينا كافيهات. فالأب يوم من الأيام يصرف وده يرضي أولاده، ما يوده يخسرهم. يوم من الأيام ما يلقى فلوس، يبدأ يعتدي على أموال الآخرين، يعتدي على أموال الدولة، يعتدي على غيره، يأكل بالربا، يأكل بالرشوة، لأجل أنه يلحق على هذه التغيرات السريعة. وقد يأتي يوم من الأيام مع تغير الأفكار إذا من الناصحين والدعاء إلى الله عز وجل فيحصل مثل هذا. فسبحان الله، كأن المسألة تتردد وترجع. هذه صورة. الصورة الثانية صورة الاتكالية عند بني إسرائيل. ولذلك في سورة المائدة يقول الله تعالى: قال موسى لهم: يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا: يا موسى إن فيها قوم جبارين وإننا لا ندخلها حتى يخرجوا منها، فيخرجوا منها فإنا داخلون. يعني معناها ما هم رايحين، ما بيفتحونها بيت المقدس، مع أن الأصل أنهم اذهبوا إلى فتح بيت المقدس. فما الذي حصل؟ نصحهم رجلان فرفضوا وقالوا: يا موسى، اسمعوا معي هذه الكلمة الاتكالية: يا موسى إنا لا ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنها هنا قاعدون. لا، احنا سننتظر كذا، زي ما الله عز وجل أغرق موسى وأغرق فرعون ودمره، مرة واحدة يدمر الجبابرة الذين موجودين فين؟ في بيت المقدس، ونروح بس ندخلها ضيوف فقط. اذهب أنت وربك القاتل إنها هنا قاعدون، لا ندخلها أبدا حتى يخرجوا منها. فانظر معي إلى الاتكالية. الاتكالية هذه ترى في التربية شيء مشكل. ولذلك أحيانا نربي أولادنا على الاتكالية. تلقى الولد من الصغر ما هو متربي إلا على الاتكالية. أمه تحل الأسئلة اللي في المنصة، أمه تحل الواجب إذا أراد يذهب إلى المدرس، دائما يكفونه في كل حاجة، حتى في الحفظ والتسميع وكل شيء، حتى شنطتهم اللي يجهزونها. يعني هو طفل مرة اتكالي على أهله. وصل المرحلة الثانوية بول يشتري له الغترة والثوب، يفصل له الثوب. يعني ما يتكل عليه أنه يروح يفصل له ثوب، لا أنا أوديه، وأنا الذي يكلم الناس، ما أعطيه فرصة يتكلم حتى. وصل الجامعة، ما يوم من الأيام أنا اتكلت عليه في حاجة، حتى أن يعرف أنا ناس شخصيا أنه يوم تخرج ولده من الجامعة وعين في منطقة بعيدة، سافر الأب لتلك المنطقة، استأجر شقة، أثثها تأثيث كامل، وجاء وسلم الولد المفتاح، حتى الولد ما يقدر يتعب شوية، ما يبغى. اتكالية كاملة. وبعضهم هو الذي دفع مهر الزواج، وهو دفع كل حاجة، هو اللي يرتب له، ما عاد إلا بس يجي الولد يعرس، بس يجي بالبشت في الاستراحة ولا القاع ويأخذ الزوجة ويروح، بس اتكالية. فصنعت مجتمع ضعيف. انظر المجتمع المتهالك في بني إسرائيل، وانظر إلى الاتكالية الموجودة لبعض الآباء. خله
اضرب، ارمى في البحر، ارمى في السوق، ارمى خليه يشتغل، خليه يتعب، خليه يقرر مصيره، خليه يقرر حياته حتى في المتوسطة وفي الثانوية وفي الجامعة، خليه يشتغل، خليه يدور اللقمة، خليه يدور الريال. ما عندنا هذه، عندنا لذلك بعض الآباء والله لو سافر ولده عشان يقدم على الجامعات ولا على الكليات العسكرية ولا في الرياض لازم أسافر معه، أني خايف عليه. إلى متى طيب؟ إلى متى هذا التفكير؟ ففي إشكالية الاتكالية هذه موجودة. وانظروا إلى التملص والاتكالية الحاصلة في بني إسرائيل بعد موسى عليه السلام بزمن. الجبابرة أخذوا أو العمالقة أخذوا بعض بلاد بني إسرائيل، فراد بني إسرائيل يستردوها. فيذكر الله لنا هذه القصة في سورة البقرة: ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. يعني نريد قائد يقودنا إلى فتح تلك البلاد. والله النبي متشكك منهم، إيش قال لهم؟ قال: هل عسيتم إن كتب عليكم القتال وألا تقاتلوا؟ قالوا: وما لنا لا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال ما الذي حصل؟ تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. خلوني أقدر من عندي من جيبي كذا إن الذين تولوا 3/4 واللي بقوا كم؟ ربع، هم الذين يريدون القتال والجهاد في سبيل الله. 3/4 رفضوا. خلاص طيب كمل. هنا يجاك التملص والتهرب كما في قصة البقرة، بقرة بني إسرائيل، وكذلك هنا. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. خلاص سلم. من الذي بعثه؟ الله. القائل نبي الله والباعث هو الله، يعني معناها أن اختيار من الله عز وجل. خلاص انتهى الموضوع، سلموا. ما يسلمون. قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. شوف العذرة. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه إلى آخره. هنا جاء طالوت واستلم الملك، وأنتم تتوقعون ماذا من بني إسرائيل؟ ما دام هم رافضين فكرة أن يكون طالوت ملكا عليهم، أكيد أنهم يبدون يتعبونه. الحاصل أنه دربهم على الجهاد في سبيل الله لفتح تلك البلاد، بيت المقدس. ولما انتهى من تدريبهم هيئهم خلاص جاهزين للجهاد، اللي هم من الربع اللي قلناه في البداية. وجاءوا إلى الامتحان. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. الآن الامتحان، فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. اغترف غرفة ما لا بأس، لكن تشرب لا. هذا امتحان، أنتم تصبرون ولا ما تصبرون؟ أنا ربيتكم ودربتكم ووجهتكم وعلمتكم العسكرية، بتصبرون ولا ما تصبرون؟ خلنا نشوف. فشربوا منه إلا قليلا منهم. كم بقي من الربع؟ الربع، صح ولا لا؟ يعني في كل واحد على كم؟ على 16 هم اللي سلموا، و15 على 16 راح انتهوا. لأن الربع 1 على 16. نكمل برضه باقي. فلما جاوزه هو الذين آمنوا معه قالوا ماذا؟ لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. طبعا عددهم 314. لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. شفتوا؟ يعني حتى الربع هذول اللي بسم الله عليهم بارضه ماش. فطلع منهم قلة 1 على 64. قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت. داود عليه السلام كان في ذلك العصر. فانظر معي إلى التملصات والتهربات. لما قال موسى لهم إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا تتخذون هزوا. إن الله ما هو أنا، الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. انظر إلى التملص، انظر إلى التعنت، انظر إلى العناد. قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادعوا لنا ربك وقاحة يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة ثم ذكر سنها ثم ذكر لونها ثم ذكر عملها. وفي كل مرة ادعوا لنا ربك فذبحوها وما كادوا يفعلون. أيها الأحبة، ولذلك الذي يتعنت في دين الله
بعض الناس تجلس معه في المجالس يحمل فكرة بني إسرائيل، تقول لها الله يقول في القرآن كذا وكذا، قال ممكن الآية مقصودها كذا، يمكن يبغى يصرف الآية عشان ما ينفذ الحكم الشرعي. أو تقول قال محمد صلى الله عليه وسلم كذا وحديث صريح، بس يمكن أنها كذا ويمكن، ويبدأ يحاول أن يتملص ويعتذر للعصاة الذين وقعوا في الذنب ويتملص لهم، هذا ينطبق عليه الآية. ولذلك إيش قال بعدها في آخر الآية؟ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك. التعنت في دين الله والتملص عن أحكام شرع الله عز وجل والتأويلات والتعسفات التي تحصل تورث قسوة القلب. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، إلى آخر الآيات. لا أريد أن أطيل، وقفات بسيطة حول بعض الآيات من سورة البقرة طرحتها بين أيديكم. وسورة البقرة سورة مليئة بالكنوز، يكفي أن أحد كنوزها كنز تحت العرش، وهو آخر آيتين في السورة، آمن الرسول إلى آخر السورة. فإذا كان هذا أحد كنوزها فما بالك ببقية كنوز هذه السورة. عيشوا معها، اقرأوها كل يوم، تدبروها، انظروا تأملوا هذه المعاني الجليلة الموجودة في هذه السورة، اربطوها بواقعنا، عيشوا معها، ستجدونها قد قادتكم بإذن الله عز وجل إلى معالي الأمور. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.